ركزوا مع الاحداث، عقلوا على الاحداث، عقلوا على السميات، تخيلوا السميات، تخيلوا البلايص، تخيلوا الاحداث كاملة باش نقدروا نسيروا الامور كيف ما خصها تمشي. على بركة الله. شوف، واحد السيد السمية ديالو كريم، معروف بأوبا. اسمع، حنا ما غاديش نقولوا له كريم، حنا غنقولوا له اوبا. علاش غنقولوا له اوبا؟ لان قضية معروفة، باش حتى الاخوان اللي عارفين هذه القضية وعارفين هذه المصيبة اللي وقعت غادي يعرفوا على من كنهضروا. اذا قلنا كريم ممكن كاين اللي غيعرفوا وكاين اللي ما غاديش يعرفوا، ولكن اذا قلنا اوبا راه النوطه مضبوطة. علاش تسمى اوبا بعدا؟ هذا السيد كان خدام في العنب، كان خدام في الفريسه، كان خدام في كذا، سماو عليه اوباس. اوباس، اوباس باللغة الاسبانية هو العنب، وهو مشات عليه اوبا. اوبا في العمر ديالو 37 عام، ما مزوجش، ساكن وعايش وخدام في اسبانيا، واحد من الجالية المغربية اللي مقيمة في اسبانيا. اوبا واحد السيد راه بحالو بحال الناس، من شحال هو في اسبانيا، عنده الوريقات ديالو، وبحالو بحال الناس حتى هو في الصيف كيهود العطلة، كيجوز الصيف ديالو وكيطلع بحالو. كاين العام اللي يهود، كاين العام اللي ما يهودش، يبقى عامين ما يهودش عاد يهود، عام، عام ما يهودش، عامين يهود، وهكذا. ولكن بالنسبة لنا حنا ولا الناس ديالو ولا الاسرة ديالو ولا الناس اللي كيعرفوه في اسبانيا اش كيخدم الله اعلم. هو واحد الوقت فعلا كيخدم في الفريسه، واحد الوقت فعلا كيخدم في العنب، وواحد الوقت بان على انه تنقل لهولندا وتنقل لفرنسا وتنقل لبلجيكا، وهكذا كانت حياته. ولكن واحد النهار اوبا هود في حاله للمغرب، جاب معاه طوموبيل مرسيدس، جا عند الوالدين ديالو، لان عنده با، عنده يما، عنده خوتو، عنده خوتو، عنده خواتاتو، عنده خواتاتو. جا لعندهم قال لهم انا بارك عليا من اسبانيا، بارك عليا من الخدمة، انا خدمت تكرفص ضربت تماره، دابا انا هوت باش نرتاح، غنعمل شي مشروع ديالي باش يدخل عليا باش نعيش، وغنشوف شي بنت الناس وغادي نعيش الحياة ديالي. اما اسبانيا خليها لواحد الوقت سياحة، نطلع ونهبط نمشي ونجي. قالوا له مزيان، الوالدين ديالو فرحوا لان غادي يكون ولدهم قريب مزيان. اش عمل هو؟ استشاره مع صحابه، مع الوالدين ديالو، ومع هذا ومع هذا، عمل مشروع. اش من مشروع؟ عمل مطعم كابريولي. اسمع، مطعم décapotable معري. كيفاش هذا المطعم معري؟ هذا مطعم من احسن المطاعم اللي كاينين في هذه البلاصة. هذه البلاصة هي واحد المدينة صغيرة تابعه للبوليس، مدينة سياحية، مدينة معروفة كيقصدوها الناس من جميع انحاء العالم، المغرب والعالم كامل كاع، سياحية 100%. عنده مطعم عادي، وعنده الفوق الكراسة والناس كياكلوا تما، ولكن ما مغطيش منه للسما باش قلت لكم انا كابريولي. مطعم كبير وتعرف وتشهر، كان اختصاصي في الحوت، هذا هو المشروع ديالو. اش عمل هو؟ عمل مشروع، وهنا غادي يخرج من المدينة ديالو لواحد ال village اللي هو بعيد على هذه المدينة ب 30 كيلومتر. هذا ال village مشى له، ولكن ماشي صدفة، كان مقصود. اولا هذا ال village village كبير، ولكن ماشي ديك الكبير اللي كنعرفو حنا. هذا village مشتت، village فيه موالين البلاد، فيه الناس دراوش، فيه الناس ما يضربوا ما يهربوا ما يقدوا على فتنة. هذا ال village هذا مشتت الى درجه ما كاينش دار حدا دار، دار هنا دار هنا دار هنا دار رافينا دار رافينا وهكذا. نعم عندهم واحد ال centre او ال centre كما كنقولوا حنا، صغيور، حانوت، قهوة، كذا، داكشي صغيور. اذا هنا هذا ال village هذا هاني. هو مشى لواحد البلاصة وسطرو بالحمر مزيان، مشى لواحد البلاصة بالضبط اللي اصلا هذا ال village هذا كيحد بواحد الغابة. هاد الغابة كبيرة، مورا الغابة كاين دوار، مورا الدوار كاين جبل. مزيان، قصد واحد البلاصة اللي قريبه للغابه، قريبه لحد هذا ال village مع الغابة. شرا واحد القطعة ارضية كبيرة، دوره بسور كبير وسور عالي، وفي الوسط بنا فيلا. كانت هذه الفيلا هذه من احسن الديار اللي كاينين هنا، من احسن الفيلات، فيلا واعرة. بقى ساكن تما. التنقلات ديالو كان هذا السيد اولا ما كيبانش بالنهار. كيبانها بالليل، كيبقى ناعس، ينوض مع المغرب، يخرج من الدار مع 8، يوصل المطعم ديالو حتى مع 12 الليل، بمعنى كيتحركها بالليل. علاش ما كيتحركش بالنهار؟ الله اعلم. الوالدين ديالو ما كيقدروش يسولوه على هادي، ما كتفيقش بكري، ما كتمشيش، ما كتجيش. السيد عاش في الغربة وراه راجل وعارف راسو، هو داير حسابه في راسو، فاق بكري دبر راسو، ما فاقش بكري دبر راسو. داز واحد شوية قال خصو يتزوج. بمن تزوج؟ هذوك الناس اللي باعوا له الارض هما ولاد المنطقة، هما عائلة كبيرة، هذا خالد هذا وهذا عمود هذا وهذا خالد هذا وهكذا، تقريبا هذا ال village هذا كامل عائلة واحدة. شاف واحد الاسرة منهم عندهم واحد البنت سميه ديالها سنة، في العمر ديالها 18 عام، تزوج بها. هو قبل، هما قبلوا، الراجل ما يتعبش برزقو كذا كذا، تزوجوا. جاب مراتو للدار عاد، ما نقولوا لا عرس لا عمل لا صنع، جاب مراتو للدار. تلاحظ واحد القضية، ولا هاد المراة هادي فين ما كيخرج كيخرجها معاه، فين ما كيمشي كيديها معاه، ديما حداه، ديما قدامه، ديما لاصقه فيه، ديما لاصق فيها، ديما حداه في الطوموبيل. ولكن البرنامج هو البرنامج، النهار ما كاينش، الليل نعم. اما باش يخرج زعما بحال لا لا، بالليل خرج معاه تمشي تجي، امور كانت عادية مزيانين بخير. هو ديك العذاب اللي هو غادي يبقى ماشي ماجي ديك المطعم ويتحاسب ويشوف ويراقب، بان له هو هادشي هذا فيه الخطر. ناض قال لمراتو غنشري لك طوموبيل، غتخرج ال permis وانت اللي غتقابل المطعم، غتخدم في la caisse وغتراقب كانني كاين تما. فعلا خرج لها ال permis ولا المسائل ديالها، شرا لها طوموبيل، صيفطها لتما، بقات هي مقابله. اذا هنا عادي، كاين حتى مشكل. هي كتجي راسها، كتمشي راسها عند الطوموبيل، ما كاين شي قرب المشكل نهائي، بحال الناس. غادي تسالي الخدمة ديالها تجي بحال الدار. اليوم غدا، اليوم غدا، جازو ايام، اسابيع، شهور، بعض من السنوات. واحد النهار هي تما في المطعم، دخلت واحد القوريه زعره شهبه بياض بيضاء عفوا، عينه زرق، بقى صغيرة ما وصلش 30 عام في العمر ديالها. جات قصداتها ليلة باينة، لان هي في la caisse هي اللي كتبان هي كلشي. قصداتها كتهضر معاها باسبانيولا، هي قارية واحد شوية، كتعرف شي اسبانيولا كاين français، تقدر تفهم منها شي حاجة. اللي فهمت منها هي انها كتسقسي على اوبا. قالت لا ما كاينش، non non اوبا كذا no problema كذا كذا كذا. قالت لا non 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 ما هناش. المراة غارت، قوريه صغيرة كتسقسي عليه، هو كان في اسبانيا وكاين مزوج بها كذا. هنا ولات القضية مع المراة ولات دابا في الشك، ولات في الكارثة، ربما ما ربما ربما ما ربما. هي ما قالتلوش بان القوريه كتجي او كذا، ولكن ديك القوريه جات اليوم قالت لها ما كاينش، لا غدا كترجع. قالت لها ما كايناش، بعد غدا كترجع. الا حتى واحد النهار جات معاه صدفة، هي دخلت وهو كاين تما. Hola hola، السمية ديالها لوسيا. Hola اوبا، hola لوسيا، qué tal está bien bien bien. عنقاتو كذا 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 كذا. ما بغاتش، غوتوا مع بعضهم ولا ما غوتوش، راه باينة ما غتقبلهاش. ولكن السيد اش عمل؟ شبر دا معاه القوريه للدار. هو هاد الفيلا هادي كان عنده السطح مبني فيه النص بحال البيت ولا دار صغيرة في السطح معروفة كيكون فيها صاله، شي كوزينه، شي كذا. عملها تما، سكنها تما. قال لمراتو، قال لها شتي هاد القوريه، هادي قوريه مزوجه، هاد القوريه هي والعائلة ديالها، هي والاهل ديالها، هي والناس ديالها، لما كنت انا في اسبانيا عملوا فيا الخير وتهلاو فيا وعملوا معايا. عندك وبالك تمشي وتعمل معاها شي مشكل هاد السيدة هادي، وخلنا نايض معاك الحرب، خيرها سبق فيا وعملت، خليها تما بعيدة عليا، هي عندها الدرج ديالها بوحدها، هي ساكنة تما عادي. بقات ساكنة تما. جلست واحد شوية، ناضت ديك القوريه قالت خصها تبني بني دار ديالها. مشى هو بالضبط قصد واحد السيد من ديك العائلة د مراتو اللي عنده الارض محددة مع الغابة مباشرة، ها الارض ها الغابة. شرات واحد الطرف الارض، طرف عريض واحد شويه، نعم عريض ولكن طويل، جا على شكل مستطيل، دورته كامل بالسور، وبنات فيلا، وعملت البرارك فيه براكه براكه، هذه عملت فيه الجداد، هذه bébé، هذا الطوس، هذا كذا هذا كذا هذا كذا، عملت ال gazon ديالها، عملت المسائل ديالها وسكنت. هي عندها جداد، عندها كما قلت لكم الطاوس، عندها الخدمه، عندها الجرده، خصها الخدام. جابت واحد العساس اللي هو غادي يعس على الفيلا وغادي يخدم الجرده وغادي يوكل الجداد، يوكل الطاوس، يوكل bébé الى اخره. هنا في هذه اللحظة هذه هي سكنت في دارها صافي. سناء خدامه في المطعم، اما اوبا من عند القوريه للدار، من عند القوريه للدار، من عند القوريه للدار، ما بقاش مسوق حتى ديك المطعم كاع، او لمراتو او اللي سقسيها او لا شنو وقع، اشنو عملتو، شحال بعتو، شحال دخلتو، ياك شي مشكل، ما كاين حتى شي حاجه، ولا مقابله غير ليلة. ناضت هاد المراة خصها تعرف شني بينو وبين هاد القوريه، شني واقع، شني واقع، هاد المصيبة هادي، علاش هاد السيد كامل هادشي، علاش كذا، علاش لاصقه فيها، علاش لاصق فيها، علاش كذا. بقات كتحضي، ما حضات والو، كتحضيه نعم كيمشي لتما، ولكن السور كبير ديك القوريه والسور طويل، درجات لداخل، ما كتقدرش تسمع شي حاجة او تشوف شي حاجة. اضطرت هنا غادي تعمل هذاك العساس يوصل له الخبارات، وفعلا بدا كيوصل له الخبارات، واش صحاحين ولا ماشي صحاحين الله اعلم. ولكن واحد النهار نوض واحد المشكل قبيح خايب صعيب، ها باش نكون متفاهم. كيقول هو هادو الاقوال ديالو، كيقول لان نايض الروينه جا ضرب مراتو في الباب بالسور ديال القوريه، ضربه وعيط على القوريه وبدا كيغوت، كيقول انا جبرتها مع العساس لداخل في البيت ديالو، وضربت العساس والعساس هرب، والمراة بالحسره قالت غيقتلني ما غيقتلني، الطاق هربت مشات عند العائلة ديالها، العائلة ديالها الناس البلاد معروفين، وهذا ما كيرضى بهذا، وهو قال الكلمة على بنته، عملت صنعت كذا، ناض الصداع، جاو ليلو، جاو ولاد عمه، ولاد خالته، خوته، خواتاته، باها، عمه، خاله، راجل خالته، كلشي جا ليلو. وهنا بغى يدابز معاهم ولكن هرب، انا بزاف بيهم. اش عمل هو؟ العساس هرب ورجع، كان لا انا ما درت والو، انا ما عملت والو، راه باطل ما البطل، مشى ضربو بالزباره. اسمع مزيان، اوبا ضرب العساس بالزباره لرجلو، عنده عاهة مستديمه. هنا مزيانه تاليلو بالنسبة خواتها مراتو، العائلة ربما يقتلوه، جاو جدارميه داوه، عنده عاهة مستديمه، طلعوها للحبس. في هذه الفترة طلق من سناء، احنا سالينا من المشاكل مع سناء، رجعنا عنده للحبس. هو اش من حبس داوه؟ داوه الحبس تطوان. اش من هو؟ الحبس باب نوادر. فين داوه بالضبط؟ داوه للسيكوندا. هنا الحبس باب نوادر كانت واحد الزنزانة، كان واحد ال chambre كيقولوا له السيكوندا. هاد السيكوندا كانت كتستقبل الناس اللي كيجيو جداد بوجده، اللي جا جديد سيكوندا، جديد سيكوندا، جديد سيكوندا. سيكوندا واحد البيت كيعملوا فيه 200 د الناس، 250 د الناس، 180، هذا على هذا، هذا على هذا، واحد ناعس واقف، واحد ناعس في المرحاض، واحد كل واحد وكيفاش. هنا باش تنعس كيعطيوك شبر و74، الشبر و74، او كيحسب لك باللوسه، لوسه او لوسه ونص، زليجه او زليجه ونص. ملي تجي تنعس على جنبك مجنب، غاد نعس على جنبك يدفعوك برجلهم، يبقاو يركلوا، يبرينسيوك، عاود جيب الاخر، طيح طاح، عاود يلا presser حتى هو، وانت ماشي كتبرينسي presser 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 حتى كيولي هذا داخل في هذا، هذا داخل في هذا، والراس عند الرجل، الراس عند الرجل، الراس عند الرجل، الراس عند الرجل، الراس عند الرجل. بمعنى اذا عسي قدام الرجل شي واحد كان في رجلو الريحة مزيانه باش يلاه تنعس direct طيح KO. اما اذا ما كانش في رجلو الريحة فهي مصيبة، هذا لاصق في هذا، هذا لاصق في هذا، هذا لاصق في هذا، هذا لاصق في هذا، ومشات. هنا كيقولوا لا السيكوندا هذه، هاد السيكوندا راه بزاف د السجناء دخلوا للحبس وداهم للسيكوندا، كاين اللي انتحر، كاين اللي حمق مباشرة، كاين اللي حمق وكاين اللي انتحر. غاد انتحر لان ديك الحياة هذيك كانت كارثة. ناض هنايا اوبا عنده الفلوس ومدبر وكذا، شاف المعارف ديالو، شاف المسائل ديالو، خصو يمشي لواحد الشامبري. شوف الدنيا كيفاش عامله، اسمع، شوف الدنيا كيفاش عامله، صانت مزيان ونقط الحروف وها ستيلو احمر وسطرو بالحمر على الكلام اللي كنقول. اسمع، قال خصو يمشي لكولوما. كاين واحد الشامبري باب النوادر كيقولوا له كولوما. كولوما شكون كيمشي ليلو؟ كيمشيو لها الناس الفلوس. باش نكونوا متفاهمين، عندك الفلوس مرحبا، ما عندكش الفلوس انت في السيكوندا، يصطموا لك على وجهك، يهرسوا لك سنانك، يعملوا لك حماق، يهبطوك للسبيطار، يضربوا لك مدير. عندك الفلوس كولوما. كولوما شنو هو؟ هو واحد البيت صغير، chambre، زنزانة، chambre صغيور فيه غير البزنازه، الناس اللي لاباس عليهم، بلاصة واسعة وكذا، كاين اللي كيطيب له كذا كذا. خلص الفلوس جا لهنا. هو هنا غيتعرف على واحد كيقولوا له الكلب، وكيعيطوا له الكلب، ملقمين عليه ومسمين عليه الخاسكي. شنو هو الخاسكي؟ الخاسكي هو ديك الكلب سيبيريا، ديك الكلب ديال الثلج اللي كتكون عنده عينينا زرقاء وعينينا كحلة، عينينا كحلة او زرقاء وعينينا زرقاء وكحله، ديما مبدلين. هو هذا الخاسكي كان عنده عينو زرق، ما عرف واش كيخربقوا، قال لك ملي كيشوف في الشمس في القيله كيتبدلوا له اللون د عينو، ما عرفتش كيفاش سماو عليه الخاسكي، بمعنى الكلب، كيعيطوا له الكلب، والخاسكي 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 والخاسكي. تعرف عليه تما، تعرفوا على بعضهم، انا كنت في اسبانيا، انا كنت في هولندا، انا كذا انا كذا انا كذا. والاخر عاود كيهضر كيقول الحياة ديالو، اش وقع لهذا الخاسكي واش وقع هنا. اسمع، اوبا العائلة ديالو مشاو من عند هذاك العساس ودبروا عليه الفلوس وعمل التنازل، ولكن هذه اللحظة كان باقي في التحقيق وباقي ماشي طلعوا المحكمة. هذاك الهاسكي كان بنفسه باقي في التحقيق، ولكن اش من مشكل عنده؟ اسمع، هذا الهاسكي باقي واحد الشاب صغير، المهنة ديالو بحري، ساكن وعايش في واحد ال village تابع لتطوان، جا على البحر، الخدمة ديالو هي البحر، بحري موقد وبحري من احسن البحرية اللي كاينين. هذا واحد النهار كان الشرقي، كان بحر كبير، بحر هايج، المواج فلا تسال، هالموجه اللي كتجي في بحر البرق ما كتكسرش قد الجبل، هالبحر اللي كيجي وكيكسر وكيعمل الرغوه وكيجبد بالخضر باليابس. هما هاد اللحظة هادي باغيين هما يخدموا الحشيش، لان la marine ما كيخرجوش في البحر كبير، وحتى la marine اسبانيا ما كتخرجش في البحر كبير، اذا كيخدموا هما في هاد الساعة باش كتوصل مباشرة، بمعنى 100%. ولكن شكون غادي يطلع في البحر؟ شكون غادي يدي ديك الزودياك؟ شكون اللي غيطلع في السيليكا؟ شكون غيطلع في الكومة صغيرة؟ راه مصيبة كحلة، راه خصو يكون بحري عنده الشعرة ديال الخوف مقلوعه محيده من راسو، راه المصيبة. جابوا هذا الولد هذا الهاسكي بحري قاد كذا، عملوا له تقريبا 2 طن في ديك السيليكا، في ديك الزودياكا، زائد l'essence، زائد 3 الدراري معاه. هما اش نساو؟ واش نساو؟ ما عملوهش في الزودياك او نساوه في الدار. الزودياك فيها الموتور 60 وكيمشي معها واحد ال moteur réserve احتياطي، يا اما 25 واما 40. هما هذاك الموتور ما عملوهش، طلعوا بديك 60، يلاه فاتوا واحد شوية كيطلع بديك البحوره باش كيرجعوها وكيبقاو كيكسيري كيكسيري كيكسيري، كيزيد واحد شوية يلاه كيبغي يفوت عاود كيطلع ليه البحر، عاود طاف عاود كيردو، كيرجع بقى كيتقاتل كيتقاتل كيتقاتل، بقى في بلاصتو، ولكن زادها واحد شوية الموتور شرب الماء وهو يسكت. هنا بداو كيعيطوا له من الموجه، كيقولوا له ال moteur وال réserve وغنموتو وكذا، الموتور وقف ما وقف. هنا موالي الحشيش شنو قالوا؟ قالوا اللهم الحشيش دتلاح ملي وقعت هذه المصيبة وال réserve ما كاينش، ولا يطيحوا ديك الدراري وتصدق في الارواح. قالوا لهم سيب صافي، لوح لوح ديك الحشيش صافي، سيب سيب ما تخليو حتى حاجة. ناض هذا الهاسكي شنو قال؟ لان الهاسكي بحري، الدراري اللي معاه بحرية موقدين عارفين الكاميله باش طيبة. في ديك الساعة غير شافوا الموتور سكت حيدوا حوايجهم. علاش؟ باش السيد قلبوا من البحر ولا شي حاجة كيكون ما عليهش الحوايج اللي غادي يشربوا الماء ويتقلوه ويخدلوه ويقدر يغرق. نبقاو بلا حوايج باش يتسيبوا ويعوموا. هنا الهاسكي بدا كيقول لهم نقزوا نقزوا نقزوا، كلشي نقص، كلشي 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 نقص، انت نقص، انت ما تنقص انت، باش يحيد بعد المسؤولية ديالو. زقوه ما نقزوا، وهو بقى كيتقاتل كيتقاتل، والريح ماشي به والريح خارج به، والموجه كتبغي تغرق، وهذه كتضرب وهذه كتردو، هذه كتهبطو لتحت، هذه كتطلعو لفوق، كيتقاتل مع ديك الموتور الا حتى démarra. اش غيعمل هو اصلا مع الريح مع الشرقي مع المواج؟ ملي هما تسيبوا ديك الدراري موالين الحشيش، الدراري اللي كانوا في الحاشية كلشي هرب، وهو ملي démarra الموتور خرج انه جهة واحد الخندق، وطلع كيجري لواحد الدار اللي كانوا فيها، وهبط الدراري وهزوا ديك الحشيش. بمعنى شنو المعنى ديالها؟ بمعنى حرر ديك الحشيش، حرر. وفاش تحيحت في الصباح جدرميه الزودياك ما الزودياك كذا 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 كذا، شبروها ليلو. ولكن شكون قال؟ هو الله اعلم، كاين اللي قال وهو كيقول ماشي انا، ماشي انا، هو، ولكن هو نكر وتحكمت عليه بالبراءة. المحكمة ما غاديش يتابعك بدون دليل، بدون شهود، بدون شي حاجة اللي هي ملموسة. قال له ماشي انا، خرج في حاله. دابا هنا اخر من اللي عدلوا له، رجعوا عند اوبا من اللي عدلوا له التنازل من عند السيد، ضرب 3 شهور وخرج بحاله. هو خرج قبل من الاخر، ولكن الاخر خرج، ولكن هضروا مع بعضهم وعرفوا بعضهم وشافوا بعضهم الى اخره. هنا اوبا خرج ما مزوج ما حتى حاجة. المشاكل اللي كانوا عنده باش تعرف مشاكل كبيرة ومغاديش توقف في واحد اللحظة مع العائلات سناء، مع العائلات الطليقه ديالو. ماشي علاش طلقه او علاش كذا، لا، على الهضرة اللي خرج فيها، قلتي فيها وقلتي فيها وقلتي فيها، وحنا عائلة وحنا محترمين وحنا محافظين وحنا معروفين وبهدلتي بينا الى اخره. ودابزوا مع بعضهم وضربوه وهو ما يتشكاش، ما يتشكاش لانه هو ما خصو شي حاجة، ما عرفتش، ما صافي ديك الحبس ضربو خرج بحالو ولا كيخاف. هو بقى مع القوريه، المطعم القوريه، المطعم القوريه، المطعم القوريه. نخليوه هو المطعم القوريه ونتبعوا هاد الهاسكي. هاد الهاسكي لما عمل هاد le geste هذا، انه حرر ديك الحشيش وبان على انه مقد وبان على انه بحري، فاش خرج من الحبس ولاو كيتضاربوا عليه البزنازه، اجي انت، اجي هذا، اجي طلع معنا، اجي نصيفطك، هذا يعطيه 30، هذا يعطيه 35، هذا يعطيه 40 مليون، هذا يعطيه 50 مليون، وبالصاب غير يقول ايه، وبالصاب غير يقولها انا. بدا طالع هابط من اسبانيا، طالع هابط طالع هابط طالع هابط، طق هو يحصل في اسبانيا. عامر بالحشيش بكلشي، عطاوه 3 سنين. في غيساليها فالديمورو، واحد الحبس كاين في مدريد. كان غيخرج حقا permiso ما ال permiso، لان كان عنده tercer grado، كانت عنده الامور ديالو مزيانه، السلوك ديالو مزيان، كان يخرج. هنا تلاقى ناس وعرف الناس كذا كذا كذا. اذا هو من مورا الحبس ديالو، مورا ديك 3 سنين، ملي غادي يخرج غادي يهود المغرب. نخليوه هود المغرب ونرجعوا حنايا عند اوبا، نشوفوا واش نعمل في ديك 3 سنين اللي هود فيها هو. والو، اوبا ما عمل حتى حاجة، اوبا باقي كيف كان. المرسيدس ديالو، لوسيا، المزرعة د لوسيا، الدار، يخرج بالليل غمخبع قايل مع لوسيا، بعض المرات يمشي للمطعم. هذه هي حياته والمشاكل اللي عنده قائمة. أرنا دابا الهاسكي ملي هود خدم شوية، خدم طلع هبط طلع هبط طلع هبط طلع هبط، لانه بحري مطلوب. ها هو في اسبانيا، هو في المغرب، ها هو في اسبانيا، هو في المغرب. وصل واحد اللحظة جا كيجري من عند اوبا، قال له محتاجك. قال له فاش؟ قال له في ديك الشيء اللي هضرنا عليه في الحبس. لان هنا دابا غادي نعرفوا على ان اوبا اشقل من الهاسكي. الهاسكي واوبا ملي كانوا كيهضروا في الحبس كانوا كيهضروا على الحشيش، المنزلة، اسبانيا، الاورو، الدولار، البسيطه، حقه كذا، الملاير، هولندا، انتوريربل، كذا كذا. هنايا اوبا قال له ودي انا اذا احتجتيني انا موجود، عندي واحد البلاصة في المطاع الفلان فلاني، راه عندي المنزلة. ما معنى المنزلة؟ عندي فين نخبع الحشيش. ها علاش هو مشى لديك ال village، ها هو علاش قصد الفوق، ها علاش مشى بوحدو، ها علاش شرا القوريه. اش عمل هو في ديك المزرعة ديال القوريه، ديك البلاصة ديال ال gazon اللي هي جارده، عنده مطفيه محفورة، حفره كبيرة دصه كذا، بحال واحد البيت مسقف. ندخلوا حنا تما كيبان لنا ال gazon، كاين باب كتفتحها في الطار ديال ال gazon، تسد يبان لك ال gazon. فاش مسقف هذيك المطفيه كتبان gazon، تما كيخبعوا الحشيش وتما غيوليو يخبعوا الحشيش. قال له ودي انا عندي المنزلة من المنزلة دابا جا عنده. قال له ودي انا جيت عندك على ديك المنزلة هذا. قال له مرحبا. قال له كيفاش غنعدلوا؟ قال له نتفاهموا. كيفاش تفاهموا؟ تفاهموا على انه غيبقى ينزل عند بن عند لوسيه تم في ديك المطفيه. تفاهموا مع بعضهم صافي، الثمن ما الثمن، قد تحمل المسؤولية ما تحمل المسؤولية. قال لك عادي. هذا الوقت هذا ما كانوش حتى الطوموبيلات كيجيبوا الحشيش. كاينش الطوموبيلات كيجيبوا الحشيش، كانوا كيجيو في البهايم، 20 بهيمة، 30 بهيمة، 40 بهيمة، 80 بهيمة، 100 البهايم. كاينه البهيمة اللي كتهز باكية وحده، كاين بهيمة اللي كتهز جوج الباكيات، كاينه بهيمة تهز باكية وريستو، وهكذا. كيجيبوا جوج ثلاثة طن غير في البهايم. البهايم فين كيجيو؟ كيجيو مع الغابة. ها علاش سكنوا هما قدام الغابة. اذا ملي كيجيو من الغابة فتحوا لهم الباب هما ديال الغابة، كيدخلوا طاف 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 طاف، كينزلوا ديك الشيء طاق طاق طاق، كيتغطى كلشي، البهايم كيرجعوا بحالهم وهكذا. وبداو خدامين. اشنو وقع؟ وعلاش ولاو خدامين مع بعضهم؟ لان الهاسكي خوفا من الحبس قال فعوت غنبقى طالع عاود طالع عاود، انا نتكلف. هضر مع الدراري ديالو. هاد الدراري ديالو شكون هما؟ هادو واحد عصابة كبيرة، مافيا كبيرة، فيها المغاربة، فيها الطلاين، فيها الاسبانيول، فيها خيطانوس، فيها الفرنسيس، فيها الكولومبيانوس، فيها الارجنتينوس، فيها الفنزويلينوس، فيها المصيبة وغلقه وال criminales، وما فيهاش هي مرحمين. اذا مشيتي وفايرتي وشبرتي الهمزة وما عملتيهاش فوق الالف، نزلتيها في الارض، مشيتي صافي الفردي طاف طاف طاف. هادو هيدا هما هادو كيقولوا لهم هاد المافيا هادي كيقولوا لهم المافيا د الطوطي. علاش سموها المافيا د الطوطي؟ لان اي طابع د الحشيش مكتوب فيه الطوطي الا ديالو. الطوطي شكون هو؟ واحد من لاعبين الكره دمن د الطاليان. هادو المافيا د الطوطي كيقولوا لها طوطي. هو فعوت ماشي يبقى طالع هابط، قال انا نتكلف لهم، انا عندي صاحبي في المغرب هو يتكلف لي كذا، بقى هاني مع راسي. اذا هنا هو صافي تكلف له. هنا الهاسكي غيطلع لاسبانيا. اللي غادي يشارجيو الحشيش في الحاشية ديال البحر، في الموجه ديال البحر، ناس اخرين ماشي اوبا. اوبا غينزل منزله. اوبا ملي كيجيو الناس باش يديو الحشيش باش يشارجيوها يطلعوا لاسبانيا، اوبا كيمشي لعندك الناس وكيعطيوه الطوموبيل ويجيب ديك الطوموبيل ويشارجيها لهم بالحشيش ويعطيها لهم باش ما يجيوش معاه للدار ويعرفوا المنزلة فين كاينه، فين كذا فين كذا. بقات الامور ماشية مزيانه وكل شيء بخير، كل شيء هو هذا، كل شيء كذا، كل شيء كذا، الا حتى لواحد النهار هود الهاسكي وجا عند اوبا قال له اسمعني. هاد اللحظة هادي كانت واحد الخدمة، هاد الخدمة نقدر نقول لكم انا واحد العدد اللي ما يقدرش يتيقوا بنادم. كان barco، هاد ال barco الخدمة ديالو دولي، بمعنى عنده حق يدخل من الماء المغرب، الماء الدولي، المياه الاسبانية، المياه الجزائرية، المياه التونسية وهكذا. هذا barco كبير. بزاف ديال البزنازه تجمعوا مع بعضهم على انهم غادي يخدموا في هذا ال barco. كاين اللي غيعمل 4 طون، كاين اللي غيعمل 10 طون، كاين اللي غيعمل 7، كاين اللي غيعمل 8، كاين كذا. اذا هذا ال barco غيدي 40 طون والزيادة د الحشيش مخبعه فيه. من غيمشي؟ فين غيتشارجا؟ في السواحل الشمال، البحر الابيض المتوسط. منين غيمشي؟ البحر الابيض المتوسط، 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 بغرة الحسيمه، بغرة الناظور، بغرة السعيديه، المد الجزائر. يلا عاود يبقى ماشي الجزائر الجزائر الجزائر، تيجوز لاسبانيا من التحت ويطلع يطلع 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 من برشلونة تم غادي يحط. هنا هودنا عنده الهاسكي قال له شوف، قال له راه كاينه واحد الخدمة اللي فيها راه خصنا 8 طن. قال له خصني ضروري نوقف بيدي عليها، انت عارف نتاع الناس وكلشي غادي يدخل في هاد الفلوس وكذا، وعاد هما كيديو الحشيش مزيانه راه كتسوى قدام، راه كتسوى قدام. هنا غادي يبقى مع الهاسكي وغادي يقابلو. العلاقة اللي عندهم هما عندهم مع الدراري اللي كاينين في الجبل. الدراري اللي كاينين في الجبل ماشي واحد وماشي جوج وماشي ثلاثة وماشي 10، بزاف الدراري كيجمعوا. ملي كيجمعوا كيجيو عند واحد، غيجمعوا ديك 8 د الطون كاملة عند واحد. فين غتعمل؟ غتعمل في ال compteur. شنو هو ال compteur؟ camion. شحال كيهز كاميون؟ 25 طن او 14 طن ولا شحال كيهز. زيد هذا ال compteur عنده ديك الجناوح ديالو كبارين، غادي يعملوها 8 طن ويعملوا عليها صناديق الخضره، الجعده، مطيشه، الخاص، قصبر، معدنوس، كرافس، وشد الطريق. غيشد الطريق كيفاش؟ غادي يهبط من تما من الجبل، غادي يجي على الجبهه، بعد غيبقى ماجي بوحمد، سطيحات، قاع سراس، وادلاو، وهما ماجيين. حبس، هذه فهامه، هذه خطه غادي يعملوها مع بعضهم. الخطة اللي غادي يعمل هو الهاسكي مع الشيفور ديال الكاميون ومع اوبا. اوبا خصو يبقى في الدار. اش من دار؟ القوريه. علاش؟ يستنى الكاميون يجي باش يدخل الحشيش لداخل. مزيان. مول الكاميون شنو غيعمل؟ مول الكاميون غادي يهبط كما قلت لكم على الجبهة وغيبدا ماشي، غيوصل لواحد البلاصة غيجبر معروفة village فلاني، غتدخل له تزيد اجي اجي الشيفور اجي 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 حبس ال village فلان فلاني، عرفتيه؟ عرفتو اياه. غتدخل في الدخلة ديالو اش كتجبر؟ وكنجبر على اليمين ديالي كاين تما واحد ال parking، فين جا؟ على البحر. حبس هذاك ال parking غتجبرني انا كنستناك، انا ملي نشوفك غنتبعك. بمعنى كيقول له ما تدخلش لل parking، انا غنتبعك، انا غير نشوف ال compteur ديالك دازت غنتبعك باش نمشي من بلاصة الفلان فلانيه باش ندي الطوموبيل انا نديها انا عند اوبا. صافي صافي مزيان. الخطة هي هذه، كلشي موجود، كلشي هو هذاك. نرجعوا للجبل، كلشي كيجمع، شي كيجمع 500 كيلو، شي كيجمع 200 كيلو، شي كيجمع 50، شي كيجمع 300، شي كيجمع 400، شي كيجمع طون. طاق طاق طاق، جمعت 8 طن ديال المزيان. مصيبة ديال الفلوس اللي مخلصة فيها، شارجات في ال compteur، عملوا السناده، عملوا المسائل، غطاو طريق سلامه على بركة الله. ديمارو ال compteur وماجي شكون؟ الشيفور وصاحبه. خرج من الجبهة، جا على بوحمد، وصل السطيحات، فات السطيحات، وصل قاع سراس، فات قاع سراس، وصل وادلاو، فات وادلاو، بين او الشتام. غادي يجبروا طوموبيلات في الطريق، في ال virage، في ال courbe، طوموبيلات معرطين. اذا ال compteur خصها توقف، ال compteur وقفت، خلطوا عليهم الدراري في يدهم الخماسيات، هبطوا الشيفور، هبطوا صاحبه، عملوهم في واحد الطوموبيل، طلعوا هما في ديك ال compteur، زادوا ديك الطوموبيل تبعاتهم ال compteur، بقاو ماشيين ماشيين ماشيين، دخلوا في واحد البيستا، جبروا الطوموبيلات تما، خواو ديك الحشيش كاملة. هنا غادي يقولون الشيفور غادي تمشي من عند هذاك اللي كنتي ماشي لعنده وغتعطيه ال compteur خاوي، compteur خاوي، وتقول له المخزن داها، دبر راسك والا نتيريو فيك. لا لا اسمع اللي كنقولوا لك، سير بحالك. هنا اش غيوقع؟ هنا شبر هو وبدا ماشي بحالو. فاش وصل هو للبلاصه اللي قال له في ال parking غنكون كنستناك، هنايا الهاسكي غير شاف الكاميون ديمارا، بمعنى وصل. كاين خاصك شوية كيتفاجئ، كيشوف السيد داخل ال parking، هو يديمارا من première، زاد عنده قال له علاش تدخل، علاش تدخل، قال ما تدخلش يا صاحبي، انت كذا النص الليل غادي كذا كذا كذا. ديك مول الكاميون فتح الباب وصاحبو فتح الباب، قال له شمن خدمة هادي، واش غتقتلونا صاحبي؟ وبقينا شي عارفين راسنا واش خدامين مع المخزن ولا خدامين مع الشفاره ولا مع القتاله صاحبي، واش غتقتلونا ولا؟ قال له شنو؟ قال له صاحبي تعرضوا لنا عباد الله ما عرفناهم واش مخزن ولا كان. هو يشنق عليه، قال له والله ما نتعاتق معاك، قال له نتاع الناس، قال له غير انا نموت ولا انت الواحد فينا خصو يموت نتاع الناس والغواتات وكذا وكذا. هو كيغوت معاه وشوية غيشوف واحد المنظر اللي غادي يتاكد اش واقع. هو شانق عليه شوية، كيشوف اوبا داز بالطوموبيل ديالو. منين جا اوبا؟ من الاتجاه اللي جات منه الكاميون. اذا stop، اوبا دا الحشيش بالدراري ديالو. وهنايا بان اللي بان، قال له تبعني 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 دابا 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 دابا، طلع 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 طلع. هنا طلع كيجري ومعاه الشيفور ديال الكاميون في الطوموبيل، مشى للحومه ديالو، لان الهاسكي كان كيتهلا في الدراري كلشي كيتبعو، جمع فرقونيطه الدراري، جمع طوموبيل الدراري، فرقونيطه الدراري، طوموبيل الدراري، جمع مصيبة بنادم. ولين طلعوا مباشرة لدار اوبا. اسمع، الدار اوبا بعيدة 300 المتر على الدار دلوسيه. ما بين الدار دلوسيه والدار اوبا كاين واحد المساحة خاوية، وكاين طريق لتحت، وكاين واحد الخندق حدا الطريق. هنا فاش جاو انتشروا على لوسيه، دار لوسيه، وانتشروا على الدار اوبا، بداو كيدقوا عليه، اخرج وكذا، قتلوك والشفار وتيقنا فيك كذا كذا. ما خرج حد. قال لك مع لوسيه. بقاو كيعيطوا عليه تما وكيغوتوا، ما خرج حد. هنا بدات بحال الحرب، كيسيبوا عليهم بالحجار. عرفتي شحال الناس؟ هذه كارثة، المصيبة ديال الناس، كار ديال الناس كتضرب بالحجر بحال الشتا. هرسوا الدار ديال القوريه، هرسوا الدار اوبا، رونوا الدنيا. حتى الناس اللي هما ولو انهم ماشي قرابين ولكن كيسمعوا الصداع، سمعوا الصداع وجاو كيجريو وشافوا وعرفوا على ان شي حاجة ماشي هي هذيك ورجعوا في حالهم. ولكن شاهدين على ان الهاسكي جاو بالليل، ها اللي عملوا ها اللي عملوا ها اللي عملوا. رزاو الدنيا والغواتات والصداعات والسيوفه والمصيبة، دا الحشيش ما دا الحشيش، الهاسكي موالي للحشيش، الدراري الطوطي غادي يقتلوه غادي يقتلوه غادي يقتلوه، ما فيهاش يا مرحبا، هاي فكه. عمروا الدنيا بالحجر، هرسوا الديور بجوج بيهم، ها الزاج مهرس، ها البيبان مهرسين، كلشي مهرس. اش وقع ما نعرف. الا غدا في الصباح شي الدراري كيهودون هنا يخدموا في البني، هوادين ما بين الدار لوسيه والدار اوبا، حدا الطريق في ديك الخندق اللي قلت لكم، كيجبروا ان اوبا كان معروف، اوبا كانوا كيعرفوه، خدمة كذا، اي واحد كيهضر عليه، كيجبروه في ديك الخندق، مسيب في الخندق، راسو فرشخ، مقتول مسيب. هادوك الدراري هذا ما كيلحق على هذا، كيطيح وين كيطيح وين كيجري، مشاو من تما عند الجدرميه، علموهم، جاو جدرميه، وصلوا تما، اكدوا جريمة، النيابة العامة الرؤساء ديالو تعطوا تعليمات على انهم مسرح الجريمة خليو ديك الناس الى اخره، باش نوصلوا داغيه حنايا ديك مسرح الجريمة. la PJ والتشخيص القضائي فعلا جاو سلموا لمصلحة الجريمة التشخيص القضائي. التشخيص القضائي مباشرة غير دخل لمسرح الجريمة قال لهم هذا ماشي مسرح الجريمة، السيد ما مضروبش هنا، السيد ما مقتولش هنا، الخندق عمره بالربيع، عمره بالشوك، عمره بالحجار، عمره بالعليق، عمره بالدفل، عمره بالطرو، عمره بالمتنان، ما عندكش فين تفتش. ما خلو ما عملوا بالدقه وبالحرص وبزاف بيهم، ما جبروا شي ولا اثر. حاولوا ما امكن يعرفوا، واذا كانت هذه الجثة هي ما ماتش هنا نعرفوا فين مات. القطرات الدم لان راسو مضروب بزاف، وديك الدم اللي ما كاينش في مسرح الجريمة هو اللي اكد على انه ما تقتلش هنا. حاولوا ما امكن يشوفوا القطرات الدم، ربما يكون جا من لهنا نشوفوا واش كاين، جا من لهنا نشوفوا واش كاين، اتجاه دارو نشوفوا واش كاين، اتجاه لوسيه نشوفوا واش كاين، والو. اذا هنايا la PJ عملت الملاحظة ديالها، تهزت الجثة المستودع الاموات، داو ديك الناس وتقول لهم الاقوال ديالهم، ما عملوا لا بيديهم لا برجليهم، هادو كانوا ماشيين وقاموا بما يفرضه الواجب. هنا الناس ديال البلاد، الناس ديال المنطقة ناضوا ومشاو لعند الجدارميه في السرية، وكاين اللي بالعلنيه، ولكن اللي اعتمدوا عليهم هما اللي في السرية. مشاو لعندهم قال لك اسيدي راه البارح كان الهاسكي والدراري ديالو هما اللي كانوا هنايا كان خصهم يقتلوه او لا شي مصيبة. اذا هنايا باش نكونوا متفاهمين، دابا هنا النوطه مضبوطة، راه جاو البارح وقتلوه ومشاو صافي، راه باين، ادى لهم الحشيش، دا لهم كذا ودا لهم كذا، والشهود في اطار حماية الشهود ما عرف حتى شي واحد الشاهد، من بعد بانت على ان الشهود هما اللي قالوا هادشي هذا. هنا طاروا اولا من مورا الهاسكي صحاب الهاسكي حتى واحد ما في اسبانيا بوحدو، لما تبقى كامل هنا. زائد ان الهاسكي تقبض في الديوانه ديك الساعة، عطاو التعليمات، جا هرب قبطوه، ما علينا، او ما جابوه كار الناس، كار عرفتي شحال بزاف. ولكن البحث باقي ما ساليناش. بالامر ديال النيابة العامة تبين على ان الضحية اوبا ما عنده سوارد الطوموبيل، ما عنده سوارد الدار، ما عنده حتى حاجة. الهجوم اللي كان على الدار لوسيه وكان على الدار ديالو. اذا النيابة العامة والرؤساء عطاو امر على انهم غادي يدخلون الدار الضحية ويدخلون الدار لوسيه ويقبطوا القوريه، لان القوريه ربما تكون هي اللي قتلاتو، ديما معاها، ديما كاين معاها، ربما شي مشكل كاين هنا غموض. مشاو دخلوا للدار ديالو. بالحضور ديال المسؤولين وكل شيء. تحلت الباب دخلوا. اولا جبروا الطوموبيل ديالو تما مهرسه، الشراجم كلشي مهرس، البيبان كلشي مهرس، ولكن باين ان ما دخل حد. فاش دخلوا للدار جبروا الدار عادية، ما فيها اثر العنف، ما فيها اثار الجريمة، ما فيها دم، ما فيها اداه الجريمة، ما فيها حتى حاجة. صوروا الدار كيف ما هي، صوروا المسائل ديالهم كاملة، شافوا السطح، شافوا الجرده، شافوا المسائل ديالهم. تشمعت الدار، الفيلا بقات على ديمه البحث. مشاو لدار القوريه. القوريه كان عندها الدجاج بزاف، كلشي مهرس بحال الملح في الارض، الحجر بزاف، الدار مكرفسه، كارد الناس كانوا كيسيبوا بالحجر بحال الشتا. دخلوا لداخل، غادي يلاحظوا الدار ما فيها والو، ما فيها عنف، ما فيها حاجة، ما عدا بيت النعاس. الدم في الكامه، الدم في الارض، الدم في الحيط، الدم في الحيط، الدم في السقوف، ولكن بيت النعاس المريوم قاد ما فيه حتى حاجة. بمعنى الدافع السرقة بما ما كاينش كاع. يعني باش تقلبوا في الماريو يجيبوا ال passeport ديال القوريه، المسائل ديال القوريه، فلوس ديال القوريه، كلشي كاين وكلشي قريب. اذا كان شي شفار وباين انه غادي يسرق لان كلشي قدامه. ولكن اللي غريب من هذا الشيء كامل هو ان هاد لوسيه ما بانتش فين هي، ما نعرف، طارت قتلت وهربت. اذا هما هنا اضطروا على انهم خصهم يبحثوا عليها ويشوفوها واش مشات. شرطه الحدود مش شرطه الحدود. ايوا اذا كانت الشرطة الحدود غادي تمشي، وفين غادي تمشي هي؟ ال passeport ديالها هو، الوراق ديالها هما، فين مشات الله اعلم. بقاو نبحث عليها. هنا تبين على ان هذا هو مسرح الجريمة. هنا مات السيد وقيله، عاود الشرطة التشخيص القضائي ارنا كذا، شوفوا حاولوا مسرح الجريمة الى اخره. جاو مسرح الجريمة، جاو تشخيص قضائي، دخلوهم بيت الناس، داو البصمات، داو المسائل ديالهم كاملة، ولكن كيفاش وقع الله اعلم، لا اثر ولا معلومة ولا حتى حاجة، لا المجرم ولا المجرمين. اذا هنا باش نقولوا هي في دارها في بيت النعاس ديالها، باين على ان الدم السيد تم تقتل. شكون كيكون معاه في بيت النعاس؟ شكون كيكون معاه في الدار؟ واش البراني؟ ما يمكنش هو اللي معاها. اذا هي قتلاته. اذا هنا مشكل كان في البحث، مشكل كبير، مشكل قبيح. هنا عرفوا على ان كاين العساس، والعساس عنده الدافع باش يرتكب جريمة. العساس وقع له مشكل مع الضحية، العساس الضحية ضربه، العساس الضحية على قبله دخل الحبس. زائد ان خواتات سناء متورطين، ولاد عمه متورطين، ولاد عمته متورطين، كلشي متورط. هنا غادي يجمعوا كلشي، وكان واحد العدد كبير. الدراري ديال الهاسكي كاملين اعترفوا على انهم جاو بالليل وحيحوا وضربوا بالحجار، ولكن كيقولوا حنا ما قتلناش، كيعترفوا قتيله ما كيعترفوش بها. ايوا لنفرض حنا قتلوها بالحجار، اذا كانوا قتلوها بالحجار ما يمكنش شي حد يهزو يجيبو لتما، هذا تهز فيها ضربه واحدة. اذا هنا اذا خليناهم هما كينكروا نكره واستنكر وزاد في نكره والتهمه ثابتة في حقه ولا ينفع انكاره، ورجعوا عن الطبيب الشرعي والتشخيص القضائي. التشخيص القضائي حيدوا لان zéro معلومات. الطبيب الشرعي كيقول السيد مات في 3 د الليل، عنده ضربه بآلة ثقيلة، شي مصيبة مضروب راسو حتى الجمجمة ديالو تهرست، ضربه واحدة. اذا كان الحجر غتجي فيه الاولى والثانية والثالثة وكذا وكذا وكذا، 3 د الليل، هذيك هي الساعة اللي كانوا هما تما. اذا واخا هذاك نكر واستنكر وزاد في نكره والتهمه ثابتة في حقه، لان الشهود كيقولوا على انه في 3 كان تما. غير هما كيقولوا باللي حنا كنا تما كي ما قتلناش. الحجة الغياب بالنسبة لهم هما كيعترفوا انهم كانوا تما، اذا حيدوا لهم الحجة الغياب ديالهم. ونرجعوا عند ولاد عمها سناء وخواتها والعائلة ديالها. وهنا نقول لكم واحد الكلمة، اذا مشينا وتبعناهم كاملين ولاد عمها واحد بواحد، ولاد عمتها واحد بواحد، ولاد خالتها واحد بواحد، خوتها واحد بواحد، الفجر وما نسالوش. 3 د الليل فين كنتي؟ في الدار. شمن ساعة دخلتي؟ في 7. شنو عملتي؟ توضيت، زيد صليت، زيد تعشيت، زيد تفرجت، زيد نعست. شمن ساعة فيقتي؟ في 7. فين مشيتي؟ الخدمة. فين كتخدم؟ في البني. فاين؟ رافاين، توبن، انا وفلان، عيط فلان كان معك، ياه كان عيط لمراتو. شمن ساعة دخل؟ 7. شنو عمل؟ توضى، صلى، كلا، تفرج، نعس، ناض في 7. هذا برنامج د واحد. اذا تبعناهم حنا كاملين بهم يقولوا لنا هذا الكلام هذا، وغدا ما غاديش نسالي. اذا العائلة سناء اللي هي المتهمه الاولى، لان عندهم الدافع المشكل اللي وقع، عندهم الحجة الغياب، ولكن الحجة الغياب ديالهم غير ثابتة. هادو كيقولوا ودي كذا، وهادو كيقولوا كذا، وهادو كيقولوا كذا. شكون كيشهد لهم؟ النساء ديالهم. كاين فيهم اللي كيشهدوا لهم ولادهم. باش تشهد لك مراتك في المحكمة، او تشهد انت لمراتك، او تشهد نخاك او نختك او يماك او باباك يشهد لك او يماك تشهد لك، ما كاينش في المحكمة. لان الشهادة دائما القاضي كيسول في المحكمة، كيقول لك واش عندك شي قرابة او عداوة مع الطرفين. اذا كانت عندك شي قرابة ولا قرابة او عداوة مع شي طرف، اذا ما مقبولاش. تصنت دابا كاملين ناكرين وكاملين متهمين، كاملين بريئين وكاملين ما بريئينش. العساس بنفسه ساكن بوحده وعايش بوحده، وحتى هو متهم وعنده الدافع، وقالوا له فين كنتي؟ قال في المحل. شكون كيشهد لك؟ قال الضل ديالي يا سيدي، انا ما عرفتش واحد بوحدي. اذا انا كراوسان كراوس هذا فين كريه. اذا هذا الشيء كامل جاو العائلة اوبا، قال لك اسيدي حنا كنتابعوهم وكنتابعوا هذا السيد هذا او هذه السيدة اللي عملت هذا الشيء في الولد ديالنا. ساقصوهم، قال لك اسيدي حنا ولدنا كان في اسبانيا، كان مع فاين، كان مع فاين، ما عرفناش شنو كيعمل، الله اعلم. المهم حنا كنتابعوا السيد اللي عملنا في الولد ديالنا هذا الشيء هذا. ايوا عطاوهم السيد يدفنوه، وهادو غادي يطلعوهم للتحقيق. يومين وما خدامين معاهم، يومين المحكمة، يومين قاضي التحقيق. النيابة العامة لما وصلوا، بمعنى الملف غير جاهز، الملفات كاملين ما جاهزين شي، كل واحد ما ثابت شي، وفي قضية واحدة وفي مسطرة واحدة، حالهم على قضية التحقيق. قضية التحقيق واش ماشي حقق هو مع 90 د الناس، فين كذا فين كذا فين كذا، يومين. ولكن اللي غريب عدم المتابعة للعائلة سنة، عدم المتابعة سنة، عدم المتابعة للعساس، عدم المتابعة لاي شخص طلع عندهم، ما عدا الهاسكي والدراري صحابو. الهاسكي والدراري صحابو وتبتت عليهم. علاش تبتت عليهم؟ لان قاضي التحقيق لما سولهم، قاضي التحقيق عنده كيفاش وش من ساعة تقتل السيد؟ 3. واخا قول لي انت 3 فين كنتي؟ قال لك سيدي حنا كنا تما كنضربوا عليها. اذا كنت في مسرح الجريمة، ايه انك راه وسط زاد فينا كرهت وما ثبت في حقه. هنا طلعوا من الحبس. دابا المشكل شنو بقى؟ بقى هذيك القوريه لوسيه فين مشات؟ ما خلوا فين قلبوا، ما خلوا فين يسولوا، كيشوفوا هنا، كيشوفوا في باراداس، كيشوفوا محطة الطاكسيات، كيشوفوا الناس، كيشوفوا في البيران، كيشوفوا في الاوتيلات، ربما يكون عندها شي هوية ماشي هي هذيك مزوره كذا. ما خلوا ما عملوا. اذا ما كانش هما الدراري الهاسكي هما اللي قتلوا، اذا اللوسيه قتلت والنوطه مضبوطة وتقعد على سلامتها. ولكن فين هي؟ ارنا لوسيه سيدي ونقبطوها نديوها للحل، ما بانتش، طارت. فين هي؟ ما نعرف. هنا وقع مشكل اخر. دابا ديك 8 د الطن اللي ضاعت، شكون اللي داها؟ هنا مشكل. واش داها هو هذاك نيت اوبا اللي تقتل؟ فين هي؟ ما بانتش. مزيان. دابا الدراري د الطوطي اللي هو خدام معاهم الهاسكي، بمعنى الهاسكي ضيع لهم 8 طن. الدراري جاو من اسبانيا، وجاو المغرب وقلبوا على الوالدين الهاسكي، باباه يمه خوتو كذا كذا، تلاقاوهم قالوها له خوتو، قالوا له غير يشوفوا او يشوف كيفاش يفك المشكل ديالو معاه، يماكم باباكم انتوما كذا كلشي غيتقتل. هاد الهضرة هادي وصلت للخاسكي في الحبس، توصلوها له خوتو. هنا ملي تزير شنو قال؟ دابا هو غيتفكر وانا نقول لكم داكشي اللي تفكر. هو ملي كانت دابا الدخلة اللي كانت دخل الهاسكي للحبس هنا فاش كان تلاقى مع اوبا، ياك هذيك الدخلة هنا ديال المغرب اللي قلت لكم طلع في الزودياك ما سيبش الحشيش كذا كذا البحر كبير الى اخره، مزيان. من موراها خرج ياك من الحبس، في مشى اسبانيا، اش كان كيعمل؟ كيطلع في الحشيش، طلع هبط طلع هبط طلع هبط، حصل. اش قلت لكم فين سال الحبس ديالو؟ فالديمورو، فاين؟ مدريد. هنا في الحبس مدريد كان تلاقى مع واحد مغربي عايش في هولندا، جنسية هولندية، كيقولوا له بليط، هاد السمية معروف. هنا تفكر الهاسكي، قال نخاه ودي هذاك المشكل عنده مع فلان، وهذوك هما واحد العصابة كانت في هولندا غادي نهضر عليها، وكان كيسقسي عليه وقال لي شي حاجة وانا بعد فكرت راه عنده مشاكل مع الدراري هولندا، يكونوا جاو ليه وقتلوه وانا والله ما قتلته انا كذا، هذوك الدراري ديالي قول لهم راه فلان وفلان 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 في هولندا هما اللي هاودوا لنا، يكونوا هما داو داك الشيء وما قتلوه. خواتو خرجوا من الحبس من الزيارة، مشاو عند ديك الدراري وقالوها لهم، زقوا ديك الدراري دابا الطوطي اللي هما جاو باش ينتقموا من الهاسكي، ملي قالوا لهم هاد السمية هولندا بليط وربعتو عرفوهم. هنا طلعوا لاسبانيا مشاو عند الدراري ديالهم، قال لك بليط ما بليط، فلان فلان، هولندا ما هولندا، اتصلوا بالدراري صحابهم، اجي انت اجي انت، طلعوا لهولندا تلاقاو الدراري، قال لك فعلا حنا كنفتشوا عليه. علاش؟ لان اوبا واحد الوقت كطلع لهولندا ودخلت مع شي دراري، كان مع شي واحد غا جالس معاهم ودخلوا معاهم بقى معاهم ودخل عليهم العلة، هما عاملين فيه الخير، هما دخلوا باوبا، هما كان عندهم شي بلاصة كيخبعوا فيها. هاد البلاصة هادي العصابات مع بعضهم كيبقاو يدابزوا عليها، كل مرة كتكون عند واحد، وهاد البلاصة هادي محديه تم عند المخزن، الاطنان ديال الكوكايين اللي تما، الملايير ديال الفلوس. وجات شي عصابة عن طريق اوبا قدروا يعرفوا ديك المخبأ، وقعت الروينه. هنايا اوبا شبر الفلوس وهرب لاسبانيا. هادوك الدراري هولندا بقاو كيتقاتلوا مع الاخرين اللي هو شكم بهم اوبا، بقاو كيتقاتلوا ملي سالوا القتيله ديالهم مع بعضهم هبطوا لاسبانيا كيفتشوا على اوبا. اوبا واحد النهار مع صدفة في شي supermarché، supermercado في اسبانيا، دخلوا جوج د الدراري مغاربة اللي جاو من هولندا، كانوا عوالين يقتلوه. وانا هاد القضية ما عرفتش واش الفردي طاح له او الفردي ما خدمش، شي حاجة وقع بهاد الطريقة هادي طق. الناس كتسحاب لهم الشفار وقيل يمكن طاح له الفردي طاروا عليه هذاك المغربي. هنايا اوبا هرب واخر شبروه داوه للحبس، فردي الوراق الرخصة ما الرخصة كذا، والثاني هرب. دابا هادو قالوا لهم ملي طلعوا لهولندا قالوا لهم شوف حنا كنقلبوا عليه وكنفتشوا عليه وغادي نقتلوه، حنا اللي وقعنا اللي وقعنا. اذا عاودوا لهم هادو. اذا فين مشى؟ بقى في اسبانيا، عند من مشى؟ الله اعلم. اذا دابا الدراري د الطوطي واخا وصلوا لدراري هولندا ولكن ما وصلوش. هولندا قال لك حنا كنا نقتلوها في اسبانيا، ما قتلوها في اسبانيا. دراري الطوطي عندهم عصابة كبيرة كما قلت لكم، مخلطه بالطلاين اسبانيول فرانسيس. طلقوا الدراري ديالهم في ايطاليا، اسبانيا، فرنسا، هولندا، ان اذا بانت الحشيش مطبوعة فيها الطابع الطوطي قولوها. بقاو كيفتشوا ودازت الايام دازت الايام دازت الايام دازت الايام. واحد النهار بانت في فرنسا، بانت في اسبانيا، بانت في ايطاليا. ناضوا الدراري الطوطي اش عملوا؟ كيمشيو كيخطفوا الدراري. غنعطيكم مثال، شوف على خطه كيعدلوا هادو مافيا هايدا كيخدموا فيهاش يا مرحبين. الهمزة على الالف، نملتيها في الارض مشيتي. هذا نقولوا مثلا عنده 100 الكيلو من الطوطي، كيشبروه كيخطفوه، كيقول من عند من جبتيها؟ قلنا من عند من جبتيها ولا قتلوك؟ كيقول له من عند هذا. كيجيبوا هذاك، عند من جبتيها؟ من عند هذا. جيبوا هذا، من عند هذا، من عند هذا، حتى كيوصلوا. منين جات ديك الحشيش؟ هنا شنو غيتبين؟ اسبانيا قالوا لهم عنده واحد جوج المغاربة، فلان وفلان، هادو هنا ما نقولش السمية ديالهم، هادو فلان وفلان. فرنسا خطف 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 فلان وفلان، نفس المغاربة اللي قلنا في اسبانيا. ايطاليا خطف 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 خطف، نفس المغاربة هما. اذا هنا ناضت الدراري الطوطي، جمعوا بعضهم وعرفوا على ان هادوك جوج المغاربة خدامين مع واحد المافيا، خدامين مع واحد العصابة حتى هي خطيرة كبيرة معروفة بالعصابه الداندي، كيقولوا لهم الداندي. واحد فيهم كيقولوا له الداندي، طاليانو، قاوري، نصراني، خطير، قتال، كارثة. فيرتي معاه الهمزة على السطر مشيتي فيها. ناضوا عرفوها جوج المغاربة فين كاينين، فين كاينين؟ كاينين في اليكانتي. خصهم يمشيو ليلو، جمعوا الدراري ديالهم، جمعوا العصابة، جمعوا كذا باش يمشيو. خصهم يعرفوا هاد اللي دار الحشيش، خصهم يعرفوه ضروري. 8 طن، اكثر من 10 المليار غتسوى هادي، خصها تحضر. شوف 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 العصابة كيفاش كتخدم. شوف عندهم جوج دراري صغارين شباب، 20 عام، 21 عام. هاد الدراري قاريين، المهمة ديالهم كيتكلفوا بالمسائل ال électronique. مشاو كيبحثوا تعرفوا الطوموبيلات ديك جوج المغاربة، كان عندهم الكايان في هاد الوقيت، بورش كايان. لصقوا لهم ال chip تحت الطوموبيل GPS، لانهم ما عندهمش الغرض في الحرب وما عندهم الغرض في ديك جوج دراري، باش في حاله ما اذا نضت الحرب غادي يتبعوهم ليلهم بعدا، ما يتلفولهمش. هنا فعلا تما في اليكانتي في شي درب بالليل كذا، خرجوا مع بعضهم شي parking، بقاو تما على بعضهم طوموبيلات، قرطاس كيطرطاق طا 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 طا، بقاو هادو كيضربوا مع بعضهم. جوج المغاربة هربوا من اليكانتي، هربوا الدراري المغاربة كتسحاب لهم هاربين صافي، قالوا هربوا، ولكن ما كانوش عارفين على انهم متبوعين بال GPS. طلعوا من اليكانتي تم باداخوس، وبقاو تما في باداخوس وارتاحوا مع كيفاش غفلوا. وبالضبط في واحد البلاصة كيقولوا لها الكاسابا دي باداخوس، قصبة الباداخوس معروفة، هذا الطوري تما واحد القصبة. خلطوا عليهم تما، بغاو يشبروهم، هربوا لهم. هنا عرفوا راسهم على انهم ربما متبوعين بشي chip ولا شي حاجة. ومن اليكانتي تم باداخوس بزاف. فين هربوا؟ هربوا لسلامانكا لحدادات البرتغال. وهنا ملي عرفوا هما على انهم متبوعين الطوموبيليه اللي شكماتهم، اشنو يعملوا؟ داو هاد الطوموبيلات بجوج، وداوهم من واحد ال parking لواحد الديسكوتيكا معروفة تما كيقولوا لها كاندابيا، ديسكوتيكا كاندابيا، parking ديالها كبير، باركاو تما وهربوا. هادوك اللي جاو جبروا الطوموبيل GPS، نعم بقاو عساسين تما، ربما في لوطيل، ربما في كذا كذا، عساسين. حلت الديسكوتيكا، دخلوا ليلة، قلبوا ما جبروشي، شافوا في لوطيل، شافوا المعارف ديالهم، شافوا كذا، ما كاينش والو، طاروا. المغاربة شنو يعملوا؟ المغاربة بغاو يدخلوا للبرتغال بشي طريقه غير قانونية، ما قدروش، بقاو تالفين، قال لك GPS غيجبرونا، غيقتلونا، ما يقتلونا. او هما يفكروا او تفكروا واحد الحاجة، شنو تفكروا؟ تفكروا باللي الدراري ديالو، الدراري الداندي عندهم دراري في سلامانكا اللي خدامين معاهم، وعندهم دراري في المدن كاملين. قال له شكون اللي خدام معنا في سلامانكا؟ قال له فلان. قال له نمشيو عنده. نفس الفكرة فكروا يا اخرين، عاود بالطريقة ديالو. قال لك شكون اللي عندهم هما الدراري هنا في سلامانكا؟ قال لك فلان. مشاو تلاقاوهم تما. هنا اللي تلاقاوهم وهربوا لهم. هنا المغاربة قالوا باللي خصهم يخويو اسبانيا، صافي stop، اذا ما خويناش اسبانيا مشينا فيها، غنموتوا غيتقتلوا. هنا غادي يهودوا بحالهم المغرب. تصنت. هودوا بحال المغرب فين مشاو؟ مشاو لطنجة. ايوا نخليهم هما في طنجة ونخليهم هما جاو يلا وصلوا، وحنا غنمشيو لواحد السواحل مدينة تطوان، وغادي نرجعوا للساعة اللي كانت دازت على الموت او الاعتقال ديال الهاسكي 20 يوم. واحد النهار كان الريح، كان الشرقي، البحر كبير، الضبابة، الغمام، الخوف، الظلام، البحر كيخلع، الفانة، الدروش، الليل. اللي ما عاش هاد الاجواء ما يعرفش ان البحر كبير. الموجه كتضرب كتقول صافي stop، حبس من العدس، واقيلا سالينا. الريح والشرقي، وحنا كنعرفوا حنا عايشين في البحر وعايشين في موجة البحر، لما كيخرج الشرقي هي ماشي ولات عادي، ولكن كاينه موجودة. هادشي هذا كيوقع، كانت عليه تكون عادي. دابا ساعة تسمع واخا البحر خرج شي واحد ميت، راه البحر خرج شي واحد ميت، البحر خرج كذا. هتخرج ميت، يا اما كيخرج شي واحد غرق في الصيف او شي واحد مربوط. هاد الصباح هذا اللي كنهضر لكم انا، يلاه جازت 20 يوم على الاعتقال ديال الهاسكي او المد اوبا، شي دراري كيجيو كيدبروا في حاشية البحر، كيخرج الفلوس، يخرج السناسل، يخرج الخواتم كذا، هما يجبروا واحد السيدة مربوطة من يدها ومربوطه من رجلها ومشروكه يدها مع رجلها وعاريه تماما، وخرج البحر، دوق مفتوح، عين مفتوحين، وهذا ما كيلحق على هذا في ديك الرمل بالخلعه. شوف اسمع، انا شفت انسان خرجوا البحر، انا شفته مرارا وتكرارا، فتح دقمو وعينو وكيشوف فيك، كتقول دابا غينوض ليلي، دابا غينوض ليلي، كتقول غنمشي تجري. هادو ما وقفوش، شو القيادة ما عندهمش شي جدرميه، المخزنيه عيطوا على القايد، القايد جدرميه، جاو جدرميه، تروعات الدنيا. جاو غيجبروا كما قلت لكم مرا زعره شهبه عين زرق، ماشي بزاف باش تلاحت في الماء، لان باقا مكموله، ما كلا لا شي الحوت شي حاجة، باين الجسم ديالها مكرفص، مربوطة يدا اللور بالقنب، مربوط رجله اللور بالقنب، شاركين لي رجله مع يدا، وميتة ومقتوله. هنا القضية كانت في البحث على لوسيا، كيقلبوا عليها لانها كانت متهمه، ربما هي اللي قتلت. اذا هنا شنو وقع؟ هنا شافوا وعملوا لها المسائل ديالها، عملوا لها ال pointage، جابوا الوراق، جابوا كذا، عرفوها لوسيا. اذا حنا كنا تهمين لوسيا، ولوسيا تلقات مقتوله. شكون اللي غادي يكون لقى قتل لوسيا؟ لوسيا مقتوله، باش نكون فاهمين، لوسيا راه مقتوله، راه باينة قتيله، باينة جريمة، لانها مربوطة بطريقة اجراميه، بطريقة قبيحة وبطريقة صعيبة. ولكن شكون ناض البحث من الاول، ناض البحث من البداية، فين كانت لوسيا، فين مشات لوسيا، مع من كتمشي لوسيا، فين كانت، فين كذا، عيط على هذا جيب هذا، عيط على هذا جيب هذا. لوسيا ما كانت كتعرف حتى شي واحد، لوسيا كتعرف السيد اللي مات، اوبا كان معاها، ماشي معاها. قالوا العساس، ربما حقا جابوا العساس، الطبيب الشرعي قال ودي السيدة حتى تقدير زمني 5 ايام، ولكن قال لك مكرفصه بزاف وتعدوا عليها جميع انواع الاعتداءات الى اخره الى اخره. وهذاك العساس بقى واغل واغل واغل، لانه كان خدام تما وعارف الكاميرا باش طايبه وعارف كل شيء. البحث خدام عليها لوسيا، نقدر نقول لكم ما خلاو ما عملوا. وهنا باش قلت لكم البحث كان في تطوان، البحث كان في طنجه، صار صغير، عريش، أزيلة، الشاون، بعض النواحي من الحسيمه. اجيب هذا، جيب هذا، جيب هذا، جيب العائلة سناء، جيب هذا، جيب خواتات سناء، جيب كذا. لوسيا ما لوسيا، قال لك اسيدي ما كيعرفوهاش هاد لوسيا كاع بصفة نهائية. البحث ديالهم خرج خاوي. غتشوف على مشكل دابا هنا. دابا نرجعوا لعند جوج المغاربة اللي جاو من المغرب وجاو لطنجه واستقروا في طنجه ومخبعين في طنجه. كيدخلوا كيخرجوا بالحساب، كيمشيو كيجيو، فلوس كاينه، كلشي كاين، ولكن حادي راسو. رجعوا لعند اوبا الضحيه. اوبا الضحية عكس الهاسكي. الهاسكي كان كيتهلا في العائلة ديالو ويتهلا في ولاد عمو وفي بنات خالته وفي ولاد خالته، العائلة كاملة مزيانه معاه. اوبا لا، اوبا كان العائلة ما معاهش مزيان، ولاد عمو ما يحملوه، عمته ما يحملوه، خالته ما يحملوه، حتى واحد ما يحملوه. واحد ولد عمو صانت وشوف سبحان الله العظيم، واحد ولد عمو عنده يماه مريضه وداه من طنجه لسبيطار محمد الخامس. هاد ولد عمو ما يكسب ما يعلم تا ريال والو، ماشي بيماه الطبيب وما عندوش يلاه باش يركب. وداها سبحان الله العظيم من واحد البلاصة وجلسوا على التروطوار على الرصيف كيستناو شي طاكسي ولا كيفاش. شوية هاد ولد عمو كيشوف في القهوة، كيشوف ديك جوج دراري، قال لنا ماشي الوالدة، عملت طاف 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 طاف، سلت مع الطوموبيل بط توصل لهم ويشنق على واحد. قال تلاق ما تلاق، قال له كلشي الحبس والله ما فلتكم بالله، والمخزن والبوليس، واخر باغي يضربو من هنايا بالكيسه، الكيسة كيتهرسو، واخر شا كيضرب بالراس، واخر كيضرب بالنص، تلاقات كتهرسو لنا الشوالي ديالنا، كتهرسو لنا الكراسة، تلاق ما تلاق، تخربقات القضية. ناضوا ال client مول القهوة وهم يقعدوا الارض بثلاثة بهم وشبروهم، اوقات تنجي مخزن هنايا، هرسونا الكيسة، هرسونا كذا، هرسونا كذا. عيطوا على البوليس جاو داوهم، بقات يماه تما، بقات مسيبه تما في التروطوار. واسمع دابا هاد خربيقو شنو غيقول لهم هاد العيل عمو. وصل ال commissariat قال لهم مالكم ما مالكم مهرسين الفوضى كذا مدابزين. قال لهم اسيدي هاد الجوج هادو حنا كاملين بينا قاتلين ولد عمي، هاد الدراري هادو في اسبانيا. قال لهم والله الا قاتلين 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 اسيدي، حنا قاتلين بلاصة فلانيه. عيطوا على ديك البلاصة جاو داوهم. دابا المشكل قالوا له دابا انت ما عندكش حتى باش تركب في الطاكسي، وانت كتهضر على العصابة اللي في راس المال ديالها الملايير د الدولارات، كتخربق انت الشريف. قال له حنا قتلنا وحنا عملنا وحنا كذا، حنا قتلنا، وها كيفاش كانت القتيله، وها فين لحنا، وها كيف عملنا، وها كيف عملنا، وها كيف عملنا، حنا سقط النوطه مضبوطة. ولكن هاد ولد عمو اللي من جبد خوتو ولاد عمو اخرين ولاد عمتو وجابوهم كاملين. هنا كاين فيهم اللي اعترف، كاين اللي ما اعترفش، كاين اللي خاف وقال، كاين اللي ما خافش، كاين اللي شجع كذا. هنا دخلنا المغربي الاول وخلي المغربي الثاني حنا ندخلوه. دخلوا المغربي الثاني قالوا له اش كيقولوا هادو؟ قالوا قتلتونا. حنا ما قتلناش. قالوا له قتلتو، تعترف ولا ما اعترفش؟ بيت الكلب. ثاني زيد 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 سد الباب، تعترف ولا ما تعترفش؟ بيت الكلب، والرجل الفوق والراس لتحت، والعادة وعباد الله، والعادة وعباد الله. وشكون يطلقوا وانت تم وقر، انا البيرو جديد مرتاح مع راسي، انت تما. شوف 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 شنو يوقع عندنا. شوف الجريمة، انا في الاول قلت لكم تبتوا لان كلشي غيتخربق، كلشي غيتخربق. هاد الدراري شنو يعملوا؟ جاو للمغرب باش يقتلوه. شكون هما؟ ديك جوج المغاربة لما غيقتلون اوبا. علاش؟ انا نقول لكم علاش. هاد اوبا لما جاو من هولندا يقتلوه باش تخاف ديك supermarché واخر طاح له الفردي وكذا وشبروه. اش عمل هاد اوبا؟ اوبا هود المربيه ومشى بالضبط لسان بيدرو الكانتارا، وتلاقى واحد جزائري تما ميكانيك. هذا الجزائري كيعرفو، قال له ديني عند محسن. قال له اش من محسن؟ قال له الفلاني. هنا هذا الميكانيك الجزائري حتى هو خدام مع شي دراري. اش من دراري؟ خدام مع الدراري الداندي. دا عند محسن. محسن شكون هو؟ واحد ولد مقصر صغير. اش كيعمل مع الداندي؟ هو دابا هاد محسن هذا وغنضيف عند الدراري الداندي، ماشي عند الداندي، عند الدراري الداندي غير مضيف. ولكن مادام انه كيعرف اوبا فاش جا عنده قال له صافي انتينا معانا. اذا الدراري شنو قالوا له؟ قالوا له عرفتي شنو غادي نعمل، والمهم خليه معاك ونخدموها معانا ونصيفطوه كذا الطريق يحدينا ويحدينا ويمكننا هذا ويعملنا هذا، المهم انتم تما. بقى كيخدم معاهم. هو هذا الداندي خطير، مافيا صحيح. كان عنده واحد البنت اسبانيوليه خدامه في واحد اللوغوتوريو اللي هو téléboutique، بنت صغيرة قارية ذكية، السمية ديالها لوسيه، هي لوسيه اللي جبرناها مسيبه. هاد لوسيه شنو كانت خدامه؟ كيجوزوا في السمية ديال الفلوس، كيجوزوا في السمية ديال الصفقات، زائد انها اذا طاحت شي حشيش، اذا شبرت شي حشيش في اسبانيا، هي اللي كتاكد له حقا راه خرجت في الجريدة من الجريدة. اذا كانت خدامه مع المافيا من تحتها. هنا ملي طالت، نرجعوا عند اوبا دابا، ملي طالت الخدمة الجلاس معاهم وكيخرج وكيمشي وكيجي وكيمشي معاهم لل terrain وكيهز معاهم وكذا، قال لهم انا بحري. هنا غيبان على انه كيطلع ويهود في البحر، كيمشي ويجي، وقال لهم انا نخدم في الشرقي، نخدم في البحر هايج، انا موقد، انا. قالوا له هيدا، قال لهم ايه، بداو كيصيفطوه. هو شنو الغرض ديالو؟ هو الغرض ديالو ما يبقاش في اسبانيا. علاش؟ باش ما يقتلوش. شكون اللي غادي يقتلو؟ الدراري. اش من دراري؟ الدراري د هولندا اللي هو عمل معاهم المشكل، ورا لهم المخبأ ديالو. هنا بدا كيطلع ويهبط في البحر، كيطلع ويهبط في البحر، كيطلع ويهبط في البحر. هو شنو يعمل؟ هو بعض المرات كانوا كيصيفطوه عند لوسيا باش يقول له شي حاجة او يوصل له شي حاجة. هنا تفاهم مع لوسيا وتفاهمت مع لوسيا على انهم غادي يتزوجوا، لان ماشي ماجي عندها، ماشي ماجي عندها، تفاهموا غيتزوجوا. بقى بعض المرات بلا خدمة بلا حتى شي حاجة، كيجي كيجلس معاها تما عادي. واحد النهار كانت 4 الطن غادي تخدم في الزودياك، في السيليكا، في الكومة صغيرة 7 المترو، 60 الخيل، هو واربعة الدراري. الخدمة الدراري الداندي باش تزيدوا تستروا عليها بالحمار. البحر كبير، بحر هايج. ايوا قالوا له stop، صافي، خدم خدمتك كيف ديما. شنو يعمل هو؟ هاد الخطة اللي غادي يعمل، انا كنعرف بزاف د الدراري تقتلوا، سمعت عليهم تقتلوا في اسبانيا بسبب هاد الخطة. اشنا هي هاد الخطة؟ اسمع مزيان. هذاك الساعة ما كانش التليفون، كانت واحد الحاجة هنا في تطوان ولا في الحومه ديالي هنا، كاستيخو، قصر صغير، طنجه، بعض البلايص اللي هما قرابين للبحر كانوا كيتشبر التليفون في اسبانيا، ال cobertura، ال réseau اسبانيا كيشبر، موبيستار، فودافون، امينه كيشبروا. هذا اش عمل؟ طلع لواحد البلاصة عالية اللي غادي تشبر فيها موفيستار. هذيك البلاصة كاينه دار تما بوحده، ما كاينش الديار كاع بصفة نهائية. ديك الدار عندها كراج، كراج كبير. جابوا واحد البرميل ديال الحديد كبير، جابوه لتما وعمروه بالماء مالح، وجاو بالليل وركبوا تما الموتور 60 د الخيل في ديك البرميل. بقاو كيستناو، اليوم ما كاينش حتى لا غدا، لا غدا مع الوحدة د الليل، جوج د الليل، ديماراو الموتور 60 وعيطوا بفودافون في موفيستار، وعيطوا على الدراري الداندي، وبدا كيهضر معاهم، وش واحد كيكسيري غر غر ديك البرميل، كتعرف كيفاش كيسمع الصداع، وهو كيقرب ديك الموتور وكيهضر كيقول لهم تابعين فينا وغادي يقتلونا وهيكل وكيتيريو فينا وغادي نموتوا والبحر كبير والواش اللي غادي نعملوا. وهنا اخرين داشو قالوا له صافي لوح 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 ولوح الحشيش اصاحبي واحد خوا راسكم. الناس كيسحاب لهم بصح وهما عاملين لهم لعبه على انه كيجريو من موراهم. طق مشات مزيان. الداندي اش عمل؟ سقسى لوسيه واش بانت في الجريدة. اذا خليو كلشي ورجعوا عند لوسيه. تصنت لوسيه شنو قال له هو اوبا؟ قال له شوف غنضربوا الضربة ديالنا وغادي نمشيو شي جزيرة وغنعيشوا وغنتزوجوا ونعملوا ولادنا ونربيهم في ديك الجزيرة، غنديو فلوس دو ملاير. شنو كاين؟ قال له نديو قدا وقدا الطون ديال الحشيش وقدا وقدا المليار كتجيب لنا وغنمشيو بحالنا. تفاهمت معاه. هي المهمة ديالها تكذب على الداندي تقول له نعم sí de verdad c'est ça somos casi 300، خرجت في الجريدة صافي سالينا. وهو يعمل ديك اللعبة ديال الموتور. هنا هو الدندي ملي عيط على لوسيا قالت له sí de verdad sí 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 راك حصلات مزيان، حصلات يعني حصلات كيثيق فيها. وهي ها صدفة واحد النهار مع هو كان هاد اوبا كيمشي ويجي عند لوسيا، الدراري الدندي والدندي ما عارفين شي. واحد النهار جبروهم مع بعضهم وهما يشكوا، قال لك هادو راه عملوا اللعبة مع بعضهم كذا كذا. بقاو مشكاكين فيهم، خصهم يتبعوهم، خصهم يعرفوا شنو تحت راسهم، علاش كيمشي معاها، علاش كيجلس معاها، ربما متفق معاها ما متفق معاها. طق، وهي تبان ديك الحشيش تما. الحشيش بانت في ايطاليا وبانت في اسبانيا، ديك الطابع ديالهم داندي. هنا علق في حالو، اش كيقولوا له اوبا، جا في حالو المغرب. باش قلت لكم جا قال ما باغيش يطلع لاسبانيا، عرف راسو مشى فيها النوطه مضبوطة، مشى. لوسيا هربت فين مشات ما نعرف، ولكن في هذه الساعة لوسيا راه باقي ما عطاها والو، كلشي داه هو. لوسيا تا تقطعت بها الحبالات، عاد هودت من عندها ديك الساعة، عطاها وشرات وعملت وصنعات. ولكن باش عرفوا هو هنا ها المشكل. شتي من القصة هنا باش كتبان البراعه في القصة وربط الاحداث والنوطه مضبوطة والهمزة على الالف. كيفاش هاد الدراري هادو الدندي عرفوا باللي اوبا كاين هنا؟ وتصنت هذاك الولد محسن اللي قلت لكم باللي اوبا مشى عند سان بيدرو الكانتارا في مربيه، قال له ديني عند محسن، ياك مشى عند جزائري، ميكانيك جزائري، عقلي غنعاود لكم باش ما فيهاش. اوبا مشى مربيه بالضبط سان بيدرو الكانتارا، عند من مشى؟ عند جزائري. اش قال له؟ قال له ديني عند محسن. هاد محسن هذا ولد القصر الصغير، ياك هادي اللي قلنا. دابا لما دالهم هو ديك 4 الطون، الدراري الدندي ما كيعرفوش اوبا، كيعرفوا محسن، قالوا له انت اللي جبتيه، والله ما نعقلوا عليك، اذا ما كانش الرزق ديالنا نقتلوك ونقتلوا لك العائلة ديالك. قام مزيرينه مهنا، الولد كيتفتف، لا والله، قالوا له ما نعقلوش عليك. هنا تصنت. هاد محسن عنده واحد خاه السمية ديالو عالي، فين هو؟ كان في الحبس. لما تلاقى في الحبس تلاقى الهاسكي، جبدوا الهضرة وجبدوا الهضرة وزادوا هضروا زادوا هضروا، وهو يهضر له على اوبا. دابا علي ما كيعرف لا اوبا لا والو، ها باش تعرف في الحبس مع الهضرة اوبا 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 اوبا، ما عرفش اوبا شكون هو. علي ملي خرج من الحبس طلع لاسبانيا، طلع عند خاه محسن، جبر خاه محسن مزيار، قال له ياك لاباس اخي؟ قال له خلي على الله 4 طون ما غنجيب لهم ملايار وكذا، وهادو مافيا ويقتلونا ما يقتلونا. قال له مالك شنو المشكل وقع لك؟ قال له انا دخلت معايا واحد هنايا كيقولوا له اوبا ما اوبا، عمل لي صنع لي. قال له اوبا، قال له اوبا صاحبي انا عرفتو فين كاين كذا. قال له واحد كيقولوا له الهاسكي، قال له عرفتو، قال له هذاك كلمة، قال له مطالب فلان فلاني. ناض محسن باش يبري راسو، مشى عند الدراري ديال الداندي، قال لهم، قال له ما ودي شوف راه اللي دار وكاين في المطار فلان فلاني. هنا هاد جوج المغاربة اللي هما هربوا وجاو للمغرب ومشى شنق عليهم اخر وقال لهم حنا قتلنا. هاد جوج المغاربة محسن مصيفط من محسن مشى قال لهم، والداندي صيفط هاد جوج المغاربة جاو. دابا غنشوفوا كيفاش قتلوه. انا قلت لكم هاد القضية هادي خصها التحاليل. ملي جاو شنو يعملوا؟ اولا عسوا على اوبا وعسوا على لوسيا وعرفوهم وضمنوهم وعرفوا لهم حتى الاخبار ديالهم من المخبرين منهم واليهم، ولد عمود هذا ولد عمود هذا ولد خاد هذا، ودخلوا من تحتها ملي عرفوها ما عنده شي مع العائلة ديالو ودخلوا معاهم مزيان. شنو غادي يعدلوا؟ اولا عرفوا الجبلي اللي هو كيتعاملوا معاه، عرفوا الدراري اللي كيجمعوا لهم الحشيش في الجبل، ناضوا الدراري ديال الداندي صيفطوا الناس ديالو من عندك الجبلي باش كانهم غادي يجمعوا الحشيش. سقوا ديك الدراري، حضروا على ديك 8 طون كتجمع، وشافوا شكون جمعها وشافوا الباكيات، شافوا كلشي وحضروا عليها كتشارجا. ولما تشارجات هما اللي تعرضوا لها في الطريق، هما اللي داو لهم الحشيش ديك ال compteur. علاش؟ باش يعملوا المشاكل مع هذا ومع هذا، باش هما غادي يصفيوها اوبا واللوسيه، وغتدخل القضية فيها الحشيش، وغادي تحسب الهاسكي هو اللي قاتل، والدراري الطوطي والدراري كذا والدراري كذا. شوف على خطه. هنا لما داو لهم هنا الحشيش كانوا عارفين على ان اوبا كان عاس في الطريق. اذا اوبا ملي جاز ما سرق بوحشيش، الحشيش سرقوها الدراري الداندي. اذا هنايا اوبا ملي مشى جبر الدراري اخرين كيستناوه فاين؟ في الباب د الدار ديال القوريه، باش ما يفلتش، لانه هو عارفينه غادي يدخل الطوموبيل ديالو، غيجي عند القوريه. علاش؟ لان تم كاينه المطفيه، تم كيعدلوا الحشيش، تم كيخبوا الحشيش. هنا طاروا عليه، دخلوه لداخل، فتحت القوريه، طاروا عليها، تبهرات، صدمات. Ah non, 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 como esto máquina, por favor. قالوا لا، ¿por qué no te callas؟ غتسكت ولا نطيروا لك راسك؟ هنايا الدراري اسبانيا هما كاينين، ولكن مهزين سلاح، ما غيضربوا ما والو. ملي دخلوا من بيت النعاس باش يتحاسبوا ويتفاهموا شكون اللي ضرب اوبا، ضربوا ولد عمو. باش ضربوا؟ بالمطرقه، چقچق راسو، وهما اللي هزوه وهما اللي سيبوه تما. وهنا خطفوا لوسيا. لوسيا شنو عملوا لها؟ لوسيا تكرفسوا عليها، تعدوا عليها، عذبوها عذاب وما بعده العذاب، عذاب وما بعده العذاب. تجوزوا واحد المدة طويلة وما كيعذبوا فيها، عاد ربطوها، سيبوها بديك الاطنان ديال الحشيش اللي سرقوا بها، كانت طالعه من اسبانيا، وسيبوها في البحر. يلا ست هنا مباشرة باش نكونوا متفاهمين، الهاسكي البراءة في هذه القضية، وخاصة أنه لما لوسية خرجت من البحر، وحسب التقرير ديال الطبيب الشرعي جبروا أن لحظة الوفاة د لوسية كان الهاسكي في الحبس. إذا هنا بان اللي بان، الهاسكي عنده عصابة إجرامية، تجار الدولي في المخدرات الى اخره. 7 سنين، 7 سنين، 7 سنين، 7 سنين، 7 سنين، كاردناس، كلشي 7 سنين. Stop. ولاد عمو الضحيه، ولاد عمته، العائلة ديالو كاملين كاردناس عاود، كلشي المؤبد. هاد الدراري هادو جوج المؤبد، ثمانية اخرين جبدوا من اسبانيا، اللي تقبض تقبض بالمؤبد، كاين اللي مات في اسبانيا، كل واحد اش نعم.